السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخي الحبيب الغالي رامي، معك عليكم أبو عمر السلام. الكردي من كردستان العراق. حياك الله أخي حياك إبراهيم، الله أخي الحبيب. تفضل. أبو عمر الكردي. أبو عمر حياك الله، تفضل يا أبو عمر. نعم، حياك الله أخي الحبيب. كتب الله أجرك وتقبل الله الطاعات. نسأل الله آمين. سبحانه وتعالى أن يجعله في ميزان حسناتك. والله أنا فقط عندي نصيحة لهؤلاء المعتزلة الذين كانوا في أيام الإمام حسن البصري رحمه الله الذي طردهم من مجلسه. فإياك أخي رامي عيسى، يأتيك هؤلاء المعتزلة في زماننا هذا. يا شيخ رامي عيسى، ما تتكلم هكذا، ما كل هكذا ولا تعمل. لا بالله عليك، إياك أن تركن إلى هؤلاء المعتزلة في زماننا هذا. بل إن أقوالك والله إن هذه الفيديوهات إنها كالصاعقة، والله أقسم ورب الكعبة تحقيقا لا تعليقا، عن علم وليس عن جهل، إنما هي من أصل الدين. وهذا البيان وهذا التبيان، هؤلاء الذين يطعنون خاصة الشيرازية السبائية، هؤلاء الذين يطعنون في عرض أشرف خلق الله بأبي وأمي هو، والله إنها من أوجب الواجبات، مثل ما الله فرحهم في هذه تعرف يا الدنيا أبو عمر، وليس هي. أبو عمر، نعم تعرف إن في نعم. الشيعة بيتواصلوا معايا يقولوا لي سبب هدايتنا اتصالاتك على المعممين وعجزهم عن الإجابة. مش معمم واحد ولا اتنين ولا تلاته، لقينا معممين كثر ولا يردون، وكان سبب في هدايتهم. نعم، أحسنت أخي الحبيب. فإياك أن تركن إلى هؤلاء المعتزلة الذين يقولون لا تتكلم عن المعممين. إياك أن تركن إلى هؤلاء، لأن هؤلاء المعتزلة، الإمام حسن البصري الذي تربى في بيت النبوة وكانت مرضعته أم المؤمنين أم سلمة كان يطردهم من مجلسه. فلا تركن إلى هؤلاء معتزلة زماننا هذا. وهذا ما فعله صلاح الدين الأيوبي رحمه الله، أباد شافتهم هم والشيعة والرافضة من الشام إلى مصر. فكانوا هؤلاء كما فعلوا في أبي بكر النابلسي رحمه الله عندما سلخوا جلده والعياذ بالله. إن شاء الله يعني نفعل بذلك يا أبو عمر، أبشر. فإياك أخي الحبيب أن تركن. لا بالله استمر. والله لو كان هناك خلاف للشرع فيما تنقله أو تقوله، والله نقول نعم كلامه حق، لكنك لم تخالف من الشرع شيئا، وإنك على الشرع إن شاء الله، وإنك ما تبث وما تنقله من فساد هؤلاء المعممين ونجاساتهم والله هي من الشرع. لم تنقل شيئا فيها مخالفة للشرع. فكتب الله أجرك ونفع بك، ونسأل الله أن يمدك بعون من عنده، وتكون إن شاء الله منارة لأمة الإسلام. جزاك الله خير، والسلام عليكم. شكر الله لك وأحسن الله إليك يا أبو عمر، بارك الله فيك. أقل ما تفعله الآن بعد هذا الفيديو أن تضغط إعجاب وتشارك رابط الفيديو، ولا تنسى أن تشغل الإشعارات كي يصلك كل ما هو جديد.